القمة عاملة مشاكل كتير. القمة بين الأهلي والزمالك النهاردة، الأهلي عمل اجتماع الساعة 11 أو 12 الظهر. الاجتماع ده هدفه إيه؟ بص، هو رقم واحد، يعني أنا بحاول أطلع كده بكم معلومة أو بشوف الموقف من بره وبحكم عليه. الأهلي هو هدفه من الاجتماع مش البيانات اللي هيخرج بيها، لأ. مش واحد اتنين تلاتة وشوية أرقام والكلام ده كله. لا، الاجتماع ده هدفه ان انا بوصل لكل الجهات المختصة بالمنظومة اللي عملت جدل في مباراة القمة، الرابطة المصرية او اتحاد الكورة او لجنة الحكام، بسبب عدم استقطاب حكام اجانب للقمة المصرية. الاهلي عمل الاجتماع ده عشان اوصل لكم. هو هدفه ان انا اوصل ليكوا ان انتوا، ان احنا مش واثقين فيكوا، ان احنا مفيش ثقة في الحكام المصرية في القمة المصرية. هو هنا الزمالك مش هدفه، الزمالك مش هياخد الدوري ومش بينافس اصلا. فهو مش هيروح يصرف كام 70,000 دولار او كام 1000 دولار للحكام الاجانب، وعشان هو صاحب المباراة او كده. فهو الزمالك مش فارقه معاه، انا كده كده مش بنافس على الدوري عشان اخسر شويه دولارات، يعني فاهمني. دي الفكره. الزمالك برضو مش فارقه معاه ان هو يكسب قد ما، يعني برضو الفلوس اهم، الفلوس اهم دلوقتي من المكسب. فان انا اخرج من المباراه باقل خسائر كزمالك هو المستفيد. انما الاهلي لسه في المنافسه على الدوري، فعايز يكسب المباراه، وعايز برضو بعيد عن الفنيات وعن ان هو يحقق مباراه قويه. عايز يكسب المباراه. حتى الاهلي ما طلبش منه ان هو يدفع فلوس الحكام. لو كان الاهلي انطلب منه ان هو يدفع حق الفلوس الحكام، كان هيعمل ده. الاهلي ما دخلش في النقطه ديت مع الاتحاد الكوره او رابطه الانديه. انا هنا بقى يعني في حته انا مش فاهمها، ليه رابطه الانديه ما تبقاش هي الممتلكه للجنه التحكيم؟ ازاي انا رابطه الانديه مختصه بالدوري ومش مختصه بلجنه التحكيم؟ دي انا مش فاهمها ازاي، يعني ان انا ابقى بنظم بطوله الدوري وكل حاجه فيها، ومش واتحاد الكرة هو اللي ليه سلطة على لجنة التحكيم. مش فاهمها دي بصراحة. يعني لجنة الحكام جابوا حكم اوسكار دوت رئيس لجنة التحكيم، فانا مش فاهم. فديت كل المناوشات اللي بتحصل قبل القمة الساعة 9:30 ان شاء الله النهاردة. يعني انا اتمنى بره هنخش في الحتة الفنية، اتمنى الاحسن او الافضل في المباراة، اللي مركز هو اللي يكسب. وانا زي ما قلت في القمة اللي قبل كده ان بيسيرو مدرب كويس جدا، بيعرف يلعب ماتشات كبيرة، وهيعرف ازاي يعد لعيبته للمباراة لماتش الزمالك. وطبعا ناصر منسي مش موجود، مصاب، ومصطفى شلبي. فجمهور الزمالك متخوف، كان بيتفائل بناصر منسي شوية في المباراة ديت، فهو متخوف النهارده. وجمهور الاهلي مرتقب مباراة قوية من مارسيل كولر. يعني مارسيل كولر بدأنا نحس ان هو في الماتشات الكبيرة الأخيرة بدأ يخاف شوية او بيبقى نازل بحرص شوية. فدوت اللي قالق جمهور الاهلي. فهو ان شاء الله نشوف مباراة قوية، ونشوف مباراة على اعلى مستوى يعني تسعدنا كلنا في الاجواء الرمضانية اللي احنا فيها الفترة ديت. والوطن العربي كلنا عارفين ان الجمهور العربي وكله بيتفرج على المباراة ديت. واتمنى تكون مباراة قوية. شكرا.